بسم الله الرحمن الرحيم. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل يا الله يا جليل. ويا مالك النواصي للمطيعات والعواصي، فما عنه من مناصي لعبد ولا خلاص. ويا مطلق الأسير، ويا جابر الكسير، ويا مغني الفقير، ويا غاذي الصغير. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا قاهر القاهر هو القاهر، أنت القاهر يا قاهر. يا قادر القادر هو القادر، أنت القادر يا قادر. يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا واسع يا ودود واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا نافع يا نور وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك، فإنه لا يملكها إلا أنت. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل يا الله يا جليل. ويا مالك النواصي للمطيعات والعواصي، فما عنه من مناصي لعبد ولا خلاص. ويا مطلق الأسير، ويا جابر الكسير، ويا مغني الفقير، ويا غاذي الصغير. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا قاهر القاهر هو القاهر، أنت القاهر يا قاهر. يا قادر القادر هو القادر، أنت القادر يا قادر. يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا واسع يا ودود واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا نافع يا نور
وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. يا جليل يا الله، يا كريم يا الله، يا رقيب يا الله، يا مجيب يا الله، يا الله يا جليل، يا الله يا جليل. ويا مالك النواصي للمطيعات والعواصي، فما عنه من مناصي لعبد ولا خلاص. ويا مطلق الأسير، ويا جابر الكسير، ويا مغني الفقير، ويا غاذي الصغير. يا أول يا آخر وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا غني يا مغني واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا غفور يا شكور وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا قاهر القاهر هو القاهر، أنت القاهر يا قاهر. يا قادر القادر هو القادر، أنت القادر يا قادر. يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا مؤمن يا مهيمن وافتح لنا فإنك خير الفاتحين. يا واسع يا ودود واغفر لنا فإنك خير الغافرين. يا نافع يا نور وارحمنا فإنك خير الراحمين. يا محيي يا مميت وارزقنا فإنك خير الرازقين. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.